لا إله إلا الله أمانة عند الله لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه لا إله إلا الله حقا حقا لا إله إلا الله إيمانا وصدقا لا إله إلا الله تعبدا ورقا لا إله إلا الله تعبدا ورقا لا إله إلا الله تلطفا ورفقا لا إله إلا الله قبل كل شيء لا إله إلا الله بعد كل شيء لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى ويموت كل شيء لا إله إلا الله ملك الحق المبين لا إله إلا الله ملك الحق اليقين لا إله إلا الله العلي العظيم لا إله إلا الله حليم الكريم لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم لا إله إلا الله أكرم الأكرمين لا إله إلا الله أرحم الراحمين لا إله إلا الله حبيب التوابين لا إله إلا الله راحم المساكين لا إله إلا الله هادي المضلين لا إله إلا الله دليل الخائرين لا إله إلا الله دليل المتحيرين لا إله إلا الله أمان الخائفين لا إله إلا الله غياث المستغيثين لا إله إلا الله خير الناصرين لا إله إلا الله خير الحافظين لا إله إلا الله خير الوارثين لا إله إلا الله خير الحاكمين إلا الله خير الرازقين لا إله إلا الله خير الفاتحين لا إله إلا الله خير الغافرين إلا الله خير الراحمين لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده ولا شيء بعده لا إله إلا الله وأهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشي ورضا نفسي ومداد كلماتي لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديمية الأبدية ليس له ضد ولا ند ولا شبه ولا شريك لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بإذنه وهو على كل شيء قدير وإليه المصير والأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم ليس كمثله شيء هو السميع البصير حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي ولا أراد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد سبحان ربي العلي الوهاب سبحان ربي العلي الوهاب سبحان ربي العلي العلى الكريم الوهاب يا وهاب سبحانك ما عبدناك حق عبادتك سبحانك ما عرفناك حق معرفتك سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك سبحانك ما شكرناك حق شكرك سبحان الله عبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد السماء سبحان الله رافع السماوات بغير عمل سبحان الله الذي صاحبة ولا ولد سبحان الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا سبحان ملك القدوس سبحان ذي الملك والملك سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والهيبة والجلال والجمال والكمال والبقاء والثناء والضياء والآلاء والنعماء والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت
سبوان قدوس ربنا رب ملائكته وروح سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أنت الملك الحق الذي لا إله إلا أنت يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منعم يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا رب يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا موتي يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور يا صبور يا صادق صادق يا صدق